هنا الغزالات ديالي، كيف دايرين؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم. اليوم البنات غنحضروا مع بعضنا ماسك البنات سحريه البنات، ماسك رائع البنات بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على بشره زجاجيه، بالنسبة للبنات اللي كيقلبوا على اللون ديالهم موحد، البنات اللي عندهم مشاكل في البشرة ديالهم، اللون ديالهم شاحب، كتجيهم ديك بحال الصفوريه، الوجه ديالهم ناشف ليهم. اليوم البنات ماسك رائع البنات، جوج مكونات فقط لا غلا لا مسكينه البنات. كنجيب لكم شي حاجة اللي كتكون في المنزل ديالكم، ما كنجيبش لكم شي حاجة اللي ما كايناش عندكم في المنزل ديالك. البنات جوج مكونات غنديروا بهم الماسك البنات، ماسك ملكي، ماسك معجزه غتحطيه على الجرح يبرا البنات، ماسك خطير البنات في تفتيح البشرة. الناس اللي كيقلبوا على تفتيح البشرة، الناس اللي كيقلبوا على ازالة الكلف، الناس اللي كيقلبوا على ازالة التصبغات، ازالة الاطراف، كيحد لك من حب الشباب، وفي نفس الوقت كيعطيك ترطيب وكيعطيك واحد اللون مشرق. كتصبحي اختي بحال البيضة المسلوقه، كتصبحي بيضة بلاره كتشخشخي. كلشي كيسولك يقولك اشنو كديري للبشره ديالك، شاركي معاهم اختي السر، ما تبخليش عليهم. انا البنات كنعطيكم شي حاجة اللي كتكون efficace البنات، شي حاجة روعه روعه، ما كنعطيكمش شي حاجة اللي ما مجرباش. المكونات اللي كنعطيكم دخلوا للانترنت وبحثوا عليهم وغتشوفوا المفعول ديالهم وتشوفوا لاش كيليقوا هاد الوصفات اللي كنعطيكم البنات. جوج مكونات فقط. قبل ما نعطيكم الوصفة كنتمنى انكم تبارطاجيو ليا les vidéos، ديروا اشتراك القناة، ضغطوا على زر الاحمر subscribe باش يوصلكم كل جديد، وحاولوا انكم البنات تشاهدوا ليا مشاهده حقيقية باش نستمروا في هذه القناة ونكبروا العائلة ديالنا. لان البنات لحد الان انا لايحه في la chaîne ديالي فيديوهات كثار وباقا القناة ديالي ما طلعاتش. حاولوا انكم تبارطاجوها وتعاونوني عليها وانكم تدعموني باللايكات ديالكم وديروا partage les فيديوهات. كل فيديو البنات البنات اللي كانوا دايرين لي اشتراك ما بقاوش كيوصلوهم الفيديوهات ديالي. الغي اختي الاشتراك وعاودي ديريه من جديد باش يوصلك كل جديد. لان البنات الا كنتي دايرة اشتراك القناة وما بقاوش كيوصلوك الاشعارات، ضروري ما خاصك تلغي الاشتراك وتعاوديه من جديد. والوصفه البنات بالنسبة الناس اللي عندهم الكلف في البشرة ديالهم، الناس اللي عندهم شوائب في البشرة ديالهم، الناس اللي عندهم les points noirs، هاد الماسك البنات راه خطير البنات، خطير في التبييض، في توحيد اللون، كيقشر لك البشرة، مقشر في نفس الوقت، ماسك ومقشر في نفس الوقت البنات. شي حاجة روعه روعه البنات، ما غاديش تندموا الا جربتوها، ما غتخسروا والو. حاولوا انكم تجربوه، راه الشوفان راه موجود البنات، موجود شوفان. عندي هنايا ملعقة ديال شوفان مطحونه. انتم البنات شوفوا معايا، شوفان راه رائع البنات، راه كينقي لينا البشرة وكيرطبها وكيعالجها من حب الشباب وكيعطيها تبييض فوري البنات، شي حاجة روعه البنات. عندنا هنا ملعقة ديال الشوفان، غادي نضيفوا معاها ملعقات ديال ماء الورد. هاد الماء الورد البنات راه ما كنستغناش عليه، هو اللي كان الاكثرية كندير به الوصفات. اللي ما عندهاش الماء ورد استغنى عليه، دير الماء ديال البطاطا حتى هو راه غني بالنشويات، او ماء الخيار، كيعطيكم شي حاجة رائعة البنات. كنبقاو نخلطوا الماسك ديالنا غير بشوية بشوية. انا درت غير ملعقة كافيه، لان البشرة حتى هي كتبغي العناية. ضروري الا بغيتي تحصلي على بشره نظيفة ومشرقه. من اليوم البنات الا جربتي ليا هاد الماسك ديال الشوفان ما غاديش تبقاي تستغناي عليه، غتولي ديري دائما. هانتوما البنات تبعوا الفيديو البنات من الاول الى الاخير، باش ماشي يلاه كنخلط كدوزو صافي كتحبسوا. لا، خاصكم تتبعوا الفيديو من الاول الى الاخير باش تشوفوا النصائح. راه ماشي مهم تشوفي الوصفه، راه خاصك تشوفي الوصفة وتشوفي الطريقة كيفاش كيحضروها وتشوفي الطريقة كيفاش كيطبقوها على البشرة اللي كاينه، لان كاين بزاف الفتيات او النساء كيديروا بعض الاخطاء البشرة ديالهم. الا كانت البشرة ديالك فيها الحبوب خاصك ضروري تحضي معاها. الا كانت البشرة ديالك متهيجه، هاد الماسك البنات ما تخافوش منه، يديروا حتى الفتيات المراهقات باش كيكون الحبوب ديال الحبوب يلاه كيبدا كينوض ليهم في البشرة ديالهم. الا داروه راه كيبدا يحبس ليهم والبشره ديالهم كتولي رطيطبه بحال ديال les bébés الاطفال. هانتوما البنات غنزيد واحد الملعقه ديال الماء ورد. شاركي اختي الوصفة مع الحبان ديالك والاصدقاء ديالك، ما تبخليش عليهم. ضروري البنات حاولوا انكم تجربوا، ما غتخسروا والو، ما تعكزوش. يلا اختي نوضي حيدي عليك العكز ونوضي اختي طبقي هذا الماسك على البشرة ديالك. فيه جوج مكونات فقط. كنبقاو نخلطوه حتى يطلق داك الحليب ديال الشوفان، كيولي لنا داك الماء ديال الورد يولي لنا يبان لنا بحال الحليب. عاد عرفوا الماسك راه تصايب. هانتوما البنات ماسك خطير البنات في التفتيح في الترطيب. ومقشر في نفس الوقت. اسكتي عاود. يلا الغسالات ديالي، يلا ديروا طاقة ايجابية ونوضوا طبقوا ليا هذا الماسك حتى سالي الشقة ديالك، لان كلشي عندنا الشقة وما خاصناش نعكزوا على البشرة ديالنا، لان المراة او البنت هي الوجه. واخا تلبسي واخا ما عرفتش شنو ديري، الا ما كانش البشرة ديالك نقية وزوينه وصافيه ما غاديش ترتاحي نفسيا. انا البنات الوصفات الطبيعية ما كنستغناش عليهم. هانتوما البنات شي حاجة روعه البنات، شي حاجة طوب البنات. وما تنسيش اختي ديري لي اشتراك للقناة واللايكات البنات، كثروا من اللايكات باش تشجعوني وتخليوني نبقى نبحث لكم في الوصفات ونجيب لكم وصفات. باقي عندي بزاف ما نشارك معكم البنات. هانتوما ها هو داك الحليب ديال الشوفان بدا كيطلق. ملي كيبان لكم اللون ديال الحليب بحال الشوفان عاد باش عرفوه راه تصايب. هانتوما البنات بعد ما تجانس لينا دقيق الشوفان مع الماء ورد، دابا غنوريكم طريقه كيفاش تطبقوا على البشرة ديالكم. وكنصحكم البنات الاستمرارية في الوصفات الطبيعية، الاستمرارية البنات، المداومة. ماشي نديروا اليوم ونقول لا ما وافقش ليا، لان الوصفات الطبيعية كتبغي المداومة. راه غير بوماده اللي شريتيها الا ما تبعتيهاش راه ما غاداش تعطيك النتيجة. وهاد الوصفات الطبيعية البنات الا ما نفعتكش ما غاداش تضرك، ومستحيل البنات انني نعطيكم شي وصفه اللي ما غاداش تنفعكم. الحمد لله الوصفات ديالي كلهم مجربين وكلهم ناجحين. كتولي la peau ديالك بحال la peau الاطفال. هانتوما البنات استعملوا حتى الرقبة ديالكم، ما تخافوش منه البنات. هذا واخا ديروا حتى العينين ديالكم ما تخافوش منه، ما فيش شي حاجة اللي مضرة. ماسك خطير البنات، ماسك ملكي، ماسك سحري، تحطي اختي على الجرح يبرا. حاولوا انكم تجربوه البنات اللي كيفتشوا على لون مشرق، البنات اللي كيفتشوا على بشره زجاجيه، البنات اللي كيقلبوا على بشره رطبه. يلا البنات تحركوا، حيدوا عليكم العكز ونوضوا طبقوا هذا الماسك. راه اختي غادا تمشي تشري بوماده تقولي غندير غير بوماده بلا ما نبقى نخلط ونجلط في الوصفات. لا اختي، راه الوصفة الطبيعية ماشي بحال البوماده، راه غتعطيك النتيجة، ولكن في الاخير راه ضروري كيكون فيهم les produits، كتكون فيهم مادة حافظه. هذه راه وصفه طبيعية. هاد الماسك البنات الا بغيتو ديروا منه واحد الكمية كبيرة، راه كيبقى حتى لمدة 10 ايام، ما تخافوش منه، ما كيخسرش. هانتوما البنات الطريقة كيفاش تستعملوه، تكون البشرة ديالكم نظيفة مقشره، وتطبقيه لي اختي على البشرة ديالك، ومن بعد 30 دقيقة ملي تنشف لكم البشرة ديالكم حاولوا انكم تبرموه بهذه الطريقة، تبرموه باش البشرة ديالكم كتغدى وتقشروها في نفس الوقت. يلا البنات، كان هذا هو la vidéo ديال اليوم، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على قلوبكم، وشكرا على المتابعة، وديروا اشتراك الفيديو البنات، بارطاجيو الله يجازيكم بخير. حاولوا انكم تكثروا من ال partage لانه vraiment البنات كيستاهل التجربة. شكرا، الى اللقاء، الى فيديو قادم بحول الله.